صغير. هذه يقولوا لها duplicateur ولا fraiseur ولا copieur. Copie l'hélice، هاي l'hélice رايح نكوبي خوتها. هذه يقول لها défonceuse، هذه صنع محلي، خدمتها غير اليوم راني كملتها. نقدر نخدم بها les hélices، ونقدر نخدم بها les crosses تاع المكاحل، نقدر نخدم بها الديكور، نقدر نخدم بها les moules تاع ال ciment. هذه défonceuse، هذا اللي ياكل، وهذا ستيلو اللي يتبع ال dessin. انا راح نريقل. عندها trois axes، هذا axe، هذا axe، هذا deuxième axe يروح ويجي، وهذا troisième axe يطلع ويهبط. هذا هو السر تاعها، تروح وتجي وتروح وتجي وتروح وتجي. خلاص متفقين؟ متفقين. اروح يصوريها منا دوكا. كا سمعوا الرنة. صنع محلي. هذا.